أكيد أنا بروح وقت اللي بدي على بلدي، يعني معقول ليش ما أروح؟ ما حدا بيمنعني أدخل بلدي، وليش أصلا؟ يعني ليش ما أروح على بلدي؟ هل أنا قتلت؟ هل أنا أذيت؟ هل أنا نهبت؟ هل أنا عملت شي غلط؟ لا، حكيت حكيت، ياما ناس بتحكي. لا أيوه مدام، مين بده يمنعك تنزلي على بلدك؟ انزلي على بلدك، عمود سراقب ناطرك. ستكونين أنت الشجرة على قولة كاظم الساهر. بعدين أنت شايفة إنه كلامك اللي حكيتيه عادي، كلامك بس كلام إيه، لأنه أنت يعني ألقيتي خطبة افتتاح مدرسة الباليه، مو طلعتي حكيتي وأيدتي واحد قاتل ضرب شعبه بالكيماوي وعمل مجازر جماعية، ما هيك؟ لا أنت ما عملتي شيء، أنت بس حكيتي. يبعت لحمة بنت الحرام شو ساممت لي بدني من امبارح، يبعت لح إن شاء الله يا رب بشوفك الحكيم وبهز براسه، إن شاء الله بشوفك الحكيم وما بيعرف لك دواء عليكي. وشكرا.